مساء الخير. فيديو النهاردة شرح لتصميم شيك ينفع قوي للمناسبات. هستخدم لتنفيذه خيط السلسلة المصري، سمك الخيط ده 3 مللي. وهشتغل بإبرة 5 مللي. هنعمل عقدة البداية و33 سلسلة. ومن السلسلة التانية هشتغل غرز حشو في حلقة ظهر السلسلة. الغرز هيكون عددها 32. بعد السطر الأول برتفع بسلسلة وبشتغل السطر التاني كله بغرزة الحشو في الحلقتين. سلسلة واشتغل السطر التالت بغرزة السحب أو المنزلقة في الحلقتين. السطر الرابع هيكون بغرزة الحشو، بس عايزين نسيب غرزة السحب كاملة باينة في الجهة دي. فهنشتغل على الحلقة اللي تحت غرزة السحب، الحلقة دي. نتأكد ان سطر غرزة السحب باين كله، الحلقتين عاملين زي السلسلة. الناس اللي بتتلخبط في بداية ونهاية السطور بنصحهم يعدوا الغرز بعد كل سطر ويتأكدوا انهم 32. السطر الخامس هلف الخيط على الإبرة واعمل نص عمود في الغرزة التانية. وبعدين ألف الخيط على الإبرة واعمل نص عمود في الغرزة الأولى. أفوت غرزة واعمل نص عمود في الغرزة اللي بعدها. وبعدين أعمل نص عمود في الغرزة اللي فوتها.
وأكرر. لغاية آخر غرزتين في السطر، نص عمود في الغرزة الأخيرة، وبعدين نص عمود في الغرزة اللي قبل الأخيرة. سلسلة واشتغل السطر السادس كله غرز حشو في الحلقتين. بعده سطر غرزة السحب. ومن بعد السطر ده بنكرر السطور الرابع والخامس والسادس والسابع. يعني هنشتغل سطر بغرزة الحشو زي ما اتفقنا في الحلقة اللي تحت غرزة السحب. وكرر السطر الخامس وهكذا. وده هيكون شكل السطور واللي هرتفع بيهم لغاية ما يوصل طول القطعة ل43 سنتي. وعشان أعمل الجنبين هعمل عقدة بداية و9 سلسلة. من السلسلة التانية اشتغل 8 حشو في حلقة ظهر السلسلة. سلسلة واشتغل غرزة الحشو الحرارية بإني بدخل بالإبرة في الحلقة الخلفية لأول غرزة والحلقة الخلفية لسلسلة البداية، وأعمل حشو.
سلسلة، أدخل بالإبرة في الحلقة الخلفية لأول غرزة، والحلقة الخلفية للغرزة اللي تحتها، وأعمل حشو. الغرزة دي اسمها غرزة الحشو الحرارية، بنستخدمها لما بنكون عايزين قطعة متماسكة بقدر الإمكان، بس هي بتاخد خيط كتير فمنصحش باستخدامها في الأحجام الكبيرة. بعد 11 سطر، وبدل ما أعمل غرزة حشو بعمل في السطر الأخير غرز سحب. برضو بدخل بالإبرة في الحلقة الخلفية لغرزة الحشو والحلقة اللي تحتها، بعد آخر غرزة بقطع الخيط وانهي الشغل في القطعة دي واعمل قطعة تانية قدها بالظبط. زي ما قلنا هنشتغل في الشنطة لحد ما نوصل ارتفاع 43 سنتي تقريبا. بحط ماركر بعد 12 سنتي وده هيكون وش الشنطة، وبعده ب6 سنتي ماركر وده هيكون القاعدة، وبعده ب12 سنتي ماركر وده هيكون ظهر الشنطة. والباقي هو الغطا. حددنا الأرقام دي بناء على طول وعرض الجنبين. ولاني هستخدم القفل ده فلازم اعمل حسابه في شغل اخر سطرين. لو هنستخدم قفل تاني هنستغنى عن الخطوة دي طبعا. ما بنقطعش الخيط دلوقتي، سلسلة وبعمل غرز سحب على الجنب، غرزة قدام كل سطر. لحد ما بوصل لأول علامة
ببدأ أثبت قطعة الجنب بغرز السحب. لازم آخر سطر من الجنب يكون عند العلامة التانية. وبعد تثبيت الجنب الأول سلسلة واشتغل غرز سحب على سلاسل البداية دي. وثبت الجنب التاني بنفس الطريقة. وبعد تثبيته أكمل غرز سحب لغاية الحرف. لو عجبكم التصميم ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في قناتي واستنوني في فيديو جديد. باي باي.